كوشة. تخيل تخيل هذا خير مخفي يعني ما يشوف. أنا بالرقب هنا واحد بطلع من هنا يهود يهود أوكي. أنا بسحب سحب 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 ارجع ارجع ارجع. إنزين سحب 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 سحب. كيف كذا يعني؟ سحب ارجع ارجع ارجع. إنزين سحب جو. بس على العلاوي احسابي مرتب عجو ولا دي بلاون نسع علي تقبل بدا بدون بابا هل ولا ياي والله مش انا مات بصر قسم بالله زين شو قصدك بس خلاص خوفه يلا شوفوا شوف كيف ضبطيتكم شوف ابن عمي كيف حجزت لكم شوف ريال ولا ما ريال والله انت ما ريال محمود ما حجز هذا انت غبي روح روح منورين شباب الله يحفظكم يا اخي منورين الله يحفظكم منو جوع الشباب انت ما شاء الله لابس شقب صغير عرفتها بن عمي يلا مشي مشي صبر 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 خلاص انتهى والله انزل ها خلاص ما بتنزل لا صدق انت عين وعدت بايف مصلحه يعني بابار والله مصلحه طايم يعني يلا اعطيك جيشو اقول لك بن عمي خلاص انت ما تباني تقبل شلون اسوي مصلحه عشان بعد عشان يتباوي عشان تبع عشان لك إيه؟ اه كفو انت كذا كفو انا عبالي خلاص ما تباني يا حبيبي كفو والله ده تعرفه منو ده منو محمود نو محمود محمود قول محمود بن عمي قول انباع با كل كل على انا بسوي لك سحر سحر شوف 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 شو اسنانه ما في شيء صد بس منك صد صد عليه الحين صد عليه صد عليه جيب جيب
انا ترى مصدوم شويه. ليش؟ ليش؟ لان على بالي بس واحد بالارض شي نفس بطلال، طلع في واحد ثاني. شوف شوف هذا شكله ولده. عندي والله ما عندك دحلو عندك يلا الموضوع. خلا اسمع دوك دحلو ابن عمي انت تطالب عصير همبة؟ لا هذا ليش جاي؟ يا سلام يا سلام شوف الاجواء يا سلام شفت نش الصباح تحصل لك كذا يا سلام تحصل لك واحد كذا راقد وتعطاه تقبل ولا يا اخي يا سلام على الاجواء شوف كيف مسترخين شوف كيف مسترخي الحين شو عندنا؟ عندنا تمرين. اوه. على اي منك حركاتنا هاي. تعال. اوه اوه تعال. تعال. اعطى واحدة. فهد فهد طالب انت برتقال هذه وسط طلبية ما انت ترى موجود كل هالنوع ابو شنب شرايك في الطقم ترى على فكره هذا بدل اخر طيران عصير تانجة في رمضان وش ما بس ما قم كيلو سنطره والله روح والله روح والله والله روح روح والله مساء الخير يا اخي استقم بالعالم ابن عمي موسيو يلا يلا ارجع يلا ارجع ارجع برتغال موسيو يلا تعال اتكل داخل انا شو بتعطيها انت تبيع كل هنا يعني شو لابس ولا صدق والله